وإنذار وتنبيه واللي بدكم إياه، الوصفة رح أعيدها لآخر مرة، اللي ما بيعملها راحت عليه، جد راحت عليه، لأنه هي أطيب سمكة رح تعملوها وتذوقوها بحياتكم، okay؟ وكتير سهلة، حسهلكم إياها حتى ما رح أتفلسف زيادة عن اللزوم، تمام؟ ركزوا معي منيح. ثواني اربط المريول. okay، كل شيء بتحتاجوه، لازم كثير اشياء، كل شيء بتحتاجوه. سمك فيليه مقطع منظف، سمك ابيض، okay؟ انا عم بستعمل sea bass، تمام؟ عندنا هون ليمون معصور، زيت زيتون، خردل، توم، لا راسين توم، شو حبتين توم او فصين توم او سنين توم، okay؟ وعسل. ما تلخبطوا بينكم وبين حالكم يعني، لانه انتم كلكم عسل. كيف بس؟ okay، اول شيء بدنا نعمل الصوص. so حاخذ الليمون، رح احط ليمون، هذا مو كل الكمية لانه بدي اخلي صوص لبعدين. هذا الصوص اللي حنعمله حنتبل فيه السمك، بس كمان رح نعمل نفس الصوص، بتعرفوا ححط الليمون كله، رح نعمل نفس الصوص مشان يكون dip، لانه كتير الصوص طيب. okay، بدنا نحط زيت زيتون وكله بالنظر، okay؟ قد ما كترتوا نقصتوا عادي، كله بيمشي. okay، بدنا نعمل، بدنا ناخذ معلقتين خردل، هذا واحد وهذا الثاني. okay، رح ناخذ هلا بهارات السمك، عم بستعمل هاد كثير طيب بصراحة. okay، بدي اجيب العيد بهارات السمك. وطيب البهارات السمك فيها، فيعني فيكم تزيدوا. okay، رح نحط ملح، طبعا ما تملحوا قدي، انا الملح تبعي ما بملح كثير لانه ملح بحري. okay، بدنا ناخذ البابريكا، okay، رح ناخذ فلفل. شفتوا شو سريعة وسهلة؟ ليش علقت هيك عملت؟ okay، فلفل، رح نحط الثوم مدقوق، okay، وعسل. ما نكتر كتير عسل، بس رح احط نتفه نتفه كمان بس. okay تمام. شو بنعمل هلا؟ بنخلط كل شيء مع بعض كتير منيح، بس شوي شوي مشان ما نوسخ الدنيا، ما جعبالي وسخ حالي. okay، so هون عنا الصوص جاهز. انا بعمل نفس هذا الصوص بس بدون توم على جنب. okay، وهلا صار وقت نتبل. نلبس ال gloves، نشمر. ونحط الصوص اللي عملناه على السمكات. okay، ونتأكد انه كل سمكة اخذت حصتها بالصوص. لازم كلهم. يا الله الريحة، ريحة الصوص يا جماعة، والله والله العظيم انه هي اطيب سمكة. هي اصلا هي الوصفة لازم تنتشر بكل مكان. حتى ماما جربتها وبعثت لي reaction، و reaction بابا وحموده. يا جماعة شيء جنان، خيال، ما عم بالغ، صدقوني ما عم بالغ. انا حبيت السمك بسبب هي الوصفة. وما اعتقد رح اكلها غير هيك. okay، هلا رح اترك السمك بالتتبيله لانه هو ما بياخذ كثير وقت بالفرن، بعدين رح نصفهم ونحطهم بالفرن ورح يكونوا جاهزين تقريبا بعد 20 ل 25 دقيقة. هالقد سهلة. so حصفهم، حاتركهم شوي، بعدين صفهم وحطهم بالفرن ورح تاكلوا. ورح بتضيف بقدونس للصوص، okay، بس مشان يعطي شوية خضار. okay، شوفوا قعدة التتبيل. Why؟ ليه؟ تعبت من موضوع الفلتر والله. المهم بدكم تشوفوا التتبيله صار لها تقريبا نص ساعة. okay، نص ساعة، وكمان ضفت لها بقدونس عشان تعطيها هيك خضار حلو، بس لازم تخلوها شوي بالصوص مشان هيك تتنكه. okay، هلا رح نصف السمكات. شو بدي اقول لكم، الريحة يا ويلي على الريحة. وعندي الفرن already من ساعة، من ساعة رسمي مشعلة عليه. okay، وعلى اقوى درجه حرارة. هو انا على النظر، لانه على النظر بقيم اذا استوت ولا لا. okay، yummy yummy yummy. Okay، في سمكة انشقت نصين، بس مو مشكلة، نعملها هيك. يا سلام. نحاول نحطها على الوش. Okay. هلا حنحط اخر سمكة، فبننزلها على السمكات. No no no، المنظر no، لا no. دقيقة، ما بدي وسخ عالي. Okay، شوف، لا تشوف، خلاص لا تشوفوا. نحطه بالفرن ورح تاكلوا اطيب سمكة. قلت لكم هي اخر مرة رح افرجيكم الوصفة، وحسيفها عندي مشان امتى ما بدكم ترجعوا لها. Okay، اكثر من هيك ما في، غصبا عنكم بدكم تجربوها.